الكاميروني. واي، ديما مغرب، عاش المغرب. هنيئا المنتخب المغربي بالفوز على بلجيكا 2-0. يحقق الفوز على الراية المغربية ترفرف في قطر. تبعنا الماتش في البلاد حدا السردي. كنهنيو الشعب المغربي كامل. وصيف بطل. هنيئا للجميع، وغنخرجوا نديروا لكم شي لقطة مع الشطبي ونديروا ليها شي تزغريته عاجبه راسها. عاش المغرب، اللي ما فيش الدم مغربية ما يمشيش للقطر. تحية للجميع. منير، هنيئا لنا. وهنيئا لنا بالفوز على بلجيكا. والجميع المغاربه، كنحييكم من الزاوية ديال ولد بابا علي، وهنيئا للمنتخب المغربي فين ما كانوا والشعب المغربي، وحنا فرحانين من البادية ومن كل شيء كنشاركوا معكم حنا هذه الاجواء، وديما مغرب، اسود الاطلس، اسود فين ما مشاو الحمد لله كيحمروا الوجه. بسعيد، هنيئا. كنا معصبين شوية ومستريسين شويه، وخا في البلاد متبعين الماتش، والله يدير الخير. وهاد المرة غنقولوا تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومستمرون. مستمرون دائما وابدا. دائما وابدا. السلام عليكم.